السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو فوروم لارافيل. في هذا الجزء هذا قلنا غادي نشوفو ديتاي ديال الكيستيون، فغادي نحيد هاد الكرييت الريكويست هذا نحيدوه. بالنسبه للديتاي ديال الكيستيون فغادي نكوبي هاد الهوم، فغادي نجي لهنا للشو، فقلنا غادي نخدمو بالسلاج، فغادي ندير هنا السلاج وهنا الكويستشن. فهنا في الشو غادي تزيني الكيستيون، لا ماشي الكيستيون، فهنا ماشي السلاج انما الكيستيون، فغادي تجيني الكيستيون وهاد الكيستيون هادي اللي غتجيني، فحيت حنا حددنا السلاج فغيجيني السلاج، فلارافيل اوتوماتيكيا غادي تريكوبيري الكيستيون على بالسلاج ديالها. فانا شنو غادي ندير؟ غنقول ريتيرن فيو questions بوان شو، فغادي نزيدو واحد لاباج اللي سميتها show with question. هاد with question غادي نعطيها الكويستشن اللي ريكوبيرينا، فغادي نجي نعمل سيدي الفيوز اللي هنايا. هنا في question غنزيد فيشي جديد نسميه قلنا show point blade point php، غادي نأونجستري، غادي نزيدو نعاود نرجع إلى هادشي. فهو غادي يكون بحالو بحال الفيشي الأول، فقط غادي نديرو بعض التغييرات. فهنايا ما يكون عندي لا ميساج، فغادي نصغر شوية هادشي، غيكون عندي لا ميساج ديال السكسي لولو. هنايا بلاصة هاديك هنا ما غتكون عندي لا فور اتش ولا محزنون، حيت ما غاديش نخدم بالبوكل. فهنا عندنا كيستيون وحده اللي غنافيشيوها، ما غاديش يكون عندي كيسميتو، ما غاديش يكون عندي لاخر الباجيناسيون. فهنايا تايتل ديال الكيستيون فغنزيدو يكون هنا، حيدو هادي نديرو التايتل. هنا التايتل، هنا البادي ما غاديش نافيشيوه ليميتي، غنافيشيوه كامل، نديرو بادي. ونقدرو نزيدو هنايا عندي هاد البي هادي، نقدرو نزيدو كويستشن كاتيجوري نيم، نافيشيو حتى النيم ديال الكويستشن. من بعد غادي نزيدو الريبونس وداكشي حتى نوصلو ونزيدو. هنايا نقدرو نخليو داك اجوتي. دابا نعمل سيدي خصني نمشي للهوم، وفي الهوم فاش نكليكي انا على هاد لو لين هذا فخصو يديني للروت اللي غيافيشي لي الكيستيون. فغنجي لهنا فغنزيد الروت اللي هو بار ديفو كيتزاد اللي هو questions بوان شو، وغادي نجيو ندير فيرغول، وحيت قلنا حنا كنصيفطو السلاج غنجي لهنا وغندير السلاج كنسد القوس. في حالة ما إلا ما عرفتيش منين جبت لي روت ديالك فدير PHP artisan routes بوان ليست. في حالة ما إلا كان عندك شي مشكل في لي روت وما عرفتيش فغتلقى هنا الليست ديال لي روت اللي عندك، في عندك question بوان index كتريكوبيريها هي get، كتديك للكونترولر اللي هو questions controller اللي هو لا، وكتديك الفونكسيون. نعاود نرجع الفونكسيون اللي هي index، وعندك هنا الكويستشن بوان ستور اللي شفنا والكويستشن بوان شو اللي هضرنا عليها. فكتديك الفونكسيون اللي هي شو اللي كاينه في الكويستشنز كونترولر واللي كتاخد كبارامتر كويستشن. فهادي غير باش تعرف في حالة ما إلا كان عندك شي ايرور في لي روت، باش تعرف لي روت ديالك شنو عندك فيهم. فإلا عاودنا رجعنا ودرنا اكتواليزي فنعينا على ما يعطينا. فنعينا على ما يعطينا. هاد العجب كيتعطل بزاف.
فدابا إلا جيت مثلا بغيت نشوف هاد الكيستيون هادي، فشوف هنا لتحت غادي تلقى بين السلاغ مع الكويستشن، فإلا كليكيت عليها فهذا هو السلاغ اللي هضرنا عليه، ولكن عطاني هنا ايرور undefined variable categories، حيت هنايا في الاخر نسيت ما جبتش الكاتيجوريز. فالكاتيجوريز غادي نحتاجهم هنايا في شو، غنجي ندير كاتيجوريز، غادي نجي نهز هاد ويد هادي، فهاد ويد غادي نحتاجها هنايا، فهنايا كويستشن ماشي بأس، هنا غادي نصيفط غير كاستيون وحدة ومعها الكاتيجوري، غنجي ندير اكتواليزي. فنعينو دابا نشوفو شنو غيعطينا، فهو عطانا، فعندك اسيدي هادي تايتل، هنا شكون زادها، هنا الكاتيجوري، هنا فوقاش تزادت، وهنا تايتل. فنقدرو نجيو هنايا في الهوم، هنايا فين هو داك التايتل، فما نديروش قاع هنايا حيت دابا ما عندو فين يدينا، حيدو هاد البيع بشرية من هنا، غنخليو غير هكذا عادي. نقدرو مثلا الا بغيتي تزيد مثلا شي تغييرات هنايا، فهنايا تقدر تزيد بار، الا نزيدوها داخل بي تزيد بار، وغادي دير هنايا كرييتد لو هنا كويستشن يوزر نيم، فين راني في الهوم، نقدرو نزيدو نفس الشي هنايا، نجيو لهنا نديرو بار نجيو لهنايا نزيدو كاتيجوري هكدا، نجيو لهنايا فهادي فلاطات نديرو له. فإلا جينا دابا ودرنا اكتواليزي، كاتيجوري وهنا بار، هاديك لو نحيدوه كاع مصلحاش، نحيدوه حتى من الهوم، خليو غير ديال لوتيليزاتور وديال لاخر. والله الا عييت بالله. فنعينو على ما يتاكتواليزا، فالمهم لي ديتاي ديالنا هما مافيشين. دابا شنو بقى لي، غادي نعاود نرجع هذاك غيديني لاكوي، نرجع للهوم، فداني الهوم، فغادي نرجع للهوم من هنا، فغادي نجي لهنايا، غادي نزيد داك العباس ديال الاخر ديال الفوت، باش كنزيد التصويت واش واحد ولا جوج ولا هادي، فغادي نزيدوهم، ولا بعدا نزيدو فونت اوسم، نزيدو السي باش نزيدو الفونت اوسم، وعاد داك الساعات نزيدوهم باش فيديو جاي نبروغراميوهم، نزيدو لهم لي روت ديالهم والفونكسيون ديالهم، باش نبقى ناجوتي الفوت ولا نقص الفوت. فغادي نجي نزاد بوتستراب CDN ونعينو على ما يعطينا، فما تبخلش علينا بجيمو بارطاجي ماكس ديال البارطاج. فراه منظنش بان هاد البروجي هذا غادي تلقاه فابور، فإلا راه كاين شي وحدين اللي دايرين شي اثمنه خياليه، انا راني شفت شي اثمنه اللي هي خياليه، انا براسي ما تيقتش بان داك الاثمنه كاينه، فما تبخلش علينا بجيمو بارطاجي. راه كاين الناس اللي كيبيعوا هادشي بالفلوس صحاحه، انا راه كنديرو فابور بدون مقابل، ففقط بارطاج. فالبارطاج هو اللي
يعاوننا باش نهزو لاباج لقدام. فزدنا دابا الفونت اوسم، فنزيدو في الاب بون بليد، حيت هنا فين عندي الهيدر ديالي اللي فيه HTML و CSS. فهنا عندي هاد الكارد هادي غادي نعطيها غادي نعطيوها، نخليو لها 8، ولكني داخلها غادي نعاود نرد هادي. فداخلها غادي نزيد شتي زلنا داك الديف التالية غادي نحيدوها. فداخلها هنا غادي نزيد واحد الديف، هنا غادي نعطيها واحد الكلاس رو، وغادي نزيد واحد الديف واحد اللي غادي نعطيها كلاس كول تيري ام تي تيري 4. فهاد 8 ديال لي كولون غادي نقسموهم على جوج. هنا غندير واحد الديف واحد اخرى اللي غنعطيها الكلاس كول تيري ام تي تيري 8. نجي لهنا ونزيد هادشي، ايوا صافي. فغادي نجي نحز هادشي غير واحد شوية باش تقاد. فدابا هو مريقل. بقى لنا نعم اسيدي. دابا بعدا نشوفو كيفاش داير داكشي وعاد نهضرو نديرو اكتواليزي، نشوفو غير كي داير داك العالم العربي. عاد نشوفو شنو غادي نزيدو. فعلى ما يعطينا هاد البيع والشريه كيتعطل بزاف، فعندنا هاد البث شويه مهترئ. فكيف كتشوف دابا لي كيستيون ديالي هما هادو، فصغار المسائل، ولكني غير باش نلقاو فين نزيدو داك الفوت. فغادي نجي نزيد واحد الديف واحد اخرى، فهادي راه كول ام تي 4 راني انا غلط هنايا. غنزيد واحد الديف غنعطيها الكلاس اللي هي display flex، وغنعطي justify content في start لا center، غنعطي align item تا هو center، وغادي نعطي الفليكس column. وغادي نجي هنايا غادي نزيد واحد لو ليان، غنخليو من بعد نشوفو شنو نزيدو فيه. وغادي نزيد واحد الكلاس اللي هي هادي، غادي نعطي كلاس فا شيفرون تيري اب، وغنعطي الكلاس فا تيري اكس 2 باش تكون الايكون كبيرة. في عاودنا رجعنا لهنا ودرنا اكسيوليزي. فنعين على ما يعطينا. فهانت كيف كتشوف الشيفرون كبيرة، ولكني كيبان لي بأننا راني غلط. في شي حاجة. قد هادشي حيت داكشي جاي على برا، هو نورمالمون خصو يجي حدا الكاستيون، خصو يجي حدا الكاستيون، خصو يجي هنايا تمايا، يعني غادي يكون حدا البادي. فبلاتي واخا غادي نحيدو هادي. فتلفتلي البوصلة، معرفت ما ندير. فغادي نخلي هاديك الرجل تمايا، نحيد واحد من هنا، نجي نسيليكسيوني هادشي نردو لبلاصتو. فدابا قلنا نعم اسيدي. هنا في البادي عندي الميديا، حدا كل ميديا خصني تجي داك اللعيبة. فهنايا في الميديا هنايا بلاتي جبالي نزيدها هنايا.
فهادي غادي نعطيوها نشوف دابا شنو غادي يعطيني، غير نعرف بعدا شنو هو هنا راه تلفلي الاتجاه، نعرف بعدا غير شنو غادي يعطينا وعاد نهضرو نكملو في فعلى ما يعطينا العالم العربي. يا ربي يعطينا يا ربي. فعطانا الفوق، فخصني انا ميعطينيش الفوق، فانايا كل ام دي 8، فعندي جوج ديال كل ام دي 8، فغادي نحيد هادي نخلي غير وحدة، وعندي هاد الديف هادي وهاد الديف هادي، فشحال كاين من بعد هاد الديف؟ كاين ديف وحدة، ديف وحدة يعني هادي غير زايدة، فغادي نجي لهنا نزيد واحد شوية لهنا، فدابا مزيان. هنايا فين غادي نعطي لهادي، نجي غادي نحيد هاد المدية هادي من هنا، المدية هادي غادي نحيدها، غنزيد واحد الديف نعطيها واحد الكلاس اللي هي كول ام تي 8. نزيد هادشي هنا لداخل، وعاد غادي نجي نعمل سيدي عاود هنايا، غادي ندير واحد الديف اللي غنعطيه هاد الكلاس اللي هي كول تيري ام تي 4. نجيو عاد نزيد هادي هنا لداخل، هنا فهاد البادي هذا غادي نعطي لا كلاس اللي هي رو. فإلا جينا دابا ودرنا اكتواليزي، نتمناو دابا يعطينا داكشي مريقل، حيت راني عييت بدا كيجيني النعاس، راه 12:30 ديال الليل، فأنا بالعادي اختاريت هاد الوقت هذا حيت كيكون كلشي نعس، مكيكونش الصداع نتاع البز، مكيكونش الصداع ديال البشر، فدابا راها مزيانة، فبقالي غير نسونطريهم يهبطو لتحت يجيو مقادين مع كل كيستيون. فغادي نجي فين هي هاديك اللعيبة، غادي نزيدو وحدة أخرى هنايا، غادي نجي نزيد هنا الشيفرون داون، هنايا غادي نعطي تي بي جي برايمري تكست وايت، في نفس الشي غادي نعطيه هادي لتحت، وغادي نجي لهنا عاوتاني غادي نزيد واحد بي، واحد الكلاس اللي هي ليد، وغادي نجي وخصني نزيد نافيشي الفوت ديال الكاستيون، فغادي نجي لهنايا داخل هاد الكلاس هادي. والله الا عييت بالله، الا عرفتي لاسوري كنحركها غير بالستارتر، وسطشن هنايا فوتس خص يعطيني غير الزيرويات، فغنديرو اكتواليزي، فدابا كيف شفتي عطانا الزيرو الزيرو الزيرو، فبقى لي هاديك، فبقى لنا هنا نزيدو غير واحد الكلاس راوندد، دابا واحد البادين واحد، نفس الشي هنايا راوندد وبادين واحد، ولكن ملي معرفتش هنا فليكس كولون، هنا جاستيفاي سنتر، هنا الاي انتي سنتر، معرفتش علاش داكشي ميبقاتش، نقدرو نزيدو واحد الام تي جوج. شوف الا عاودنا درنا دابا اكتواليزي، فإلا خرجت مقادة غادي نوقف ونطلقو في الجزء القديم فين غادي نزيدو الفونكسيوناليتي ديال الفوت، نزيدو الروت، نزيدو لي فونكسيون، فاش نكليكي على هادي تزاد واحد
فاش نكليكي على هادي تنقص ترجع، يعني نقص الفوط. فكيف كتشوف دابا مزيان، ولكنني مازال خصني نزيد شوية في المارجين طوب. فنجي نعطي مارجين طوب 4 كاع باش نجيبها مقادة. نديرو اكتيليزي عاد مرة أخرى. فدابا كتبان لي مزيانة. فغادي نوقف هنا ونتشوفو في الجزء القادم فين نزيدو الفونكسيوناليتي ديال الفوط.